میرے پیارے عزیز دوستو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید کرتے ہیں آپ لوگ خیر و عافیت سے ہوں گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دل کی گہرائی سے دعا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو دونوں جہان کی خوشیاں نصیب عطا فرمائے۔ آج کی اس ویڈیو میں ہم لوگ قرآن پاک کی بہت ہی مشہور، بہت ہی بابرکت سورہ کو لے کر حاضر ہوئے ہیں، سورہ یاسین شریف پڑھنے اور سننے کے فائدے۔ میرے پیارے عزیز دوستو، جو انسان اپنے گھر میں صبح شام قرآن عظیم کی تلاوت کو سنتا ہے یا پڑھتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے گھر سے ہر طرح کی پریشانی کو دور کر فرما دیتا ہے۔ پیارے عزیز دوستو، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، حضور عقید عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے ارشاد فرمایا، جس گھر میں قرآن پاک کی تلاوت نہیں ہوتی ہے اس جگہ آپ سے گزارش ہے کہ اپنے گھر میں قرآن پاک کی تلاوت کو ضرور کیا کریں۔ اگر آپ پڑھنا نہیں جانتے ہیں تو کم سے کم اتنا تو ہونا چاہیے کہ موبائل کے اندر اس سورہ کو صبح سن لیں یا کسی بھی وقت سن لیا کریں، تو انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ آپ کے گھر میں کبھی بھی شیطان داخل نہیں ہوگا۔ آپ کے گھر میں جنات، بھوت وغیرہ جو بھی ہیں تو انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ قرآن کی تلاوت کی برکت سے وہ سب کے سب آپ کے گھر سے غائب ہو جائیں گے۔ میرے پیارے عزیز دوستو، اگر آپ دقتوں میں بہت ہی زیادہ پریشان رہتے ہیں، آپ کو دقتیں ہیں، تو قرآن کی تلاوت کو سن لیا کریں اور اپنے کاروبار کے لیے، اپنے کام کے لیے نکل جایا کریں، تو انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ آپ ہر بلائیات سے محفوظ رہیں گے۔ اگر آپ کا کاروبار نہیں چلتا، آپ بہت ہی زیادہ دقتوں میں، بہت ہی زیادہ پریشانیوں میں رہتے ہیں، تو صبح اپنے کاروبار کی جگہ پر کم سے کم ایک مرتبہ قرآن پاک کی تلاوت کو ضرور بجا لیا کریں۔ اس کی قرآن پاک کی برکت سے انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ آپ کے کاروبار بھی صحیح چلے گا۔ آپ کے گھروں میں پریشانیاں ہیں تو انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ قرآن کی برکت سے آپ کی گھر کی پریشانیاں ختم ہو جائیں گی۔ تو آئیے ہم لوگ سورہ کی تلاوت کو سن لیتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یاسین والقرآن الحکیم، انک لمن المرسلین على صراط مستقیم، تنزیل العزیز الرحیم، لتنذر قوما ما انذر آباؤهم فهم غافلون، لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون، إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون، وجعلنا من بين أيديهم شدا ومن خلفهم شدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون، وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون، إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب وبشره بمغفرة وأجر قريب، إنما نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثرهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين، واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا عليهم اثنين فكذبوها وعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون، قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون، قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين، قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم ولا يسمعنكم منا عذاب أليم، قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مشرفون،
وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أيتخذ من دونه إلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قال ادخل الجنة قال يا ليت يا قوم يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أرسلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حشرة على العباد وما يأتهم من رسول إلا كانوا فيه يستهزئون أولم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليه لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآيات لهم الأرض ميتة أحيينها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثماره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآيات لهم الليل سنخلق منه النار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعروج القديم لا الشمس ينبغي إليها أن تدرك القمر والليل سابق النهار وكل في فاقه يسبحون آيات له أنا حملنا ذريتهم في الفلك مشهود وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشاء نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتهم من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقهم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون ولا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من أجداث إلى ربهم ينصلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من
مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع الذين محضرون فاليوم لا تظلمون نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في سغول فاقحون هم وأزواجهم في ضلال إلى الأرائك متقئون لهم فيها فاقحة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدون الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمون أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لتمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكاناتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره نقصصه في الخلق أفلا يعقلون وما عملناه شعرا ما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا وحق القول على الكافرين أولم يرون أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها ماكحون وزللنا لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله إلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم ولهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هم خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسيا خلقه قال من يحيي العظام وهي رحيم قل يحيي الذي ينشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلقوا مثلهم بلى وهو الخلق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يأكلوا له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت من كل شيء وإليه ترجعون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون